درسنا اليوم هو الدرس الرابع، أي الصفحة رقم 4 التي تعرض لدينا النماذج الموجودة ضمن ملف الإكسل. هذه النماذج لنعرض لها الصفحة الأولى، صفحة لها رموز ولها نصوص، كل نص برمجي له رقم. هذا الرقم إذا تم وضعه برمجيا في سطر معين يعرض لنا نافذة، وهذه النافذة الآن سوف نتعرف على 8 نوافذ الخاصة بالدرس اليوم. أما السطر البرمجي كيف يتم؟ إنه هذا هو السطر البرمجي الذي يعرض من خلاله الرقم. عندما نكتب application dialogs أي نعطيه 127 مثال نقطة شو، فإذا يعرض النافذة الخاصة بعرض السطر. لنرى البرمجة الموجودة لدينا. طبعا يجب أن نأتي بالزر. نلاحظ أنه عرض لدينا نافذة خاصة بأسماء ورقة العمل، ثم هنا بعرض 127 مثال الذي أتى بالصدفة قبل قليل، عرض السطر، وهنا للصق الصورة، وهنا نافذة الملفات الإكسل التي تتفاعل، ثم هنا خصائص خاصة بورقة العمل لعرض الرموز أو لعرض شريط السياق وأمور أخرى، وهنا الأوراق المخفية إذا كانت موجودة، وهنا الرموز الخاصة بخلايا الإكسل، وهنا نافذة خاصة بإدراج ملف إكسل جديد. انتهينا اليوم من هذه النوافذ، أرجو أن تكون مفيدة لكم وتعطي قوة للبرامج التي تصمم من قبلكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة.